أعلنت عائلة الشيخ السعودي عادل الكلباني الإمام السابق للحرم المكي الشريف في مكة المكرمة براءتها منه، وذلك بعد فيديو صادم له، حيث ظهر في فيديو جديد يروج فيه لهيئة الترفيه السعودية التي يترأسها تركي آل الشيخ، الأمر الذي أثار غضبا واسعا لدى السعوديين خاصة على منصات مواقع التواصل الاجتماعي، حيث يعتبر ذلك إساءة واضحة وصريحة لعلماء المسلمين ومشايخ المملكة العربية السعودية. وفي هذا السياق كشفت مصادر سعودية مطلعة تفاصيل إعلان عائلة الشيخ عادل الكلباني براءتها منه، خاصة وأن العائلة غاضبة من الكلباني منذ عدة أشهر لما يقوم به، معتبرة أن ما يقوم به سيء للعائلة بأكملها ولجميع كبار العائلة. وقال المصدر الذي فضل عدم الكشف عن اسمه إن عائلة الكلباني قررت إصدار إعلان براءة من عادل، وأكدت أن ما قام به في الفيديو الدعائي الجديد لموسم الرياض لا يمثل إلا عادل نفسه، والعائلة ترفضه جملة وتفصيلا. وحسب المصدر فإن العائلة عقدت اجتماعا وبحثت مسألة ترويج الكلباني لموسم الرياض والقضايا الجدلية التي صاحبت الموضوع، معتبرة أن ذلك خارج عن شيم العائلة واعتباراتها الدينية والبدوية، الأمر الذي دفعهم لاتخاذ قرار بإعلان البراءة منه بشكل رسمي. وأشار المصدر إلى أن العائلة أكدت خلال اجتماعها الاستثنائي على ضرورة عقد مؤتمر صحفي والإعلان عن رفضها لممارسات ابنها عادل، مشيرا إلى أن العائلة طلبت عادل للحضور للاجتماع إلا أنه رفض ذلك ولم يتجاوب مع دعوات العائلة، الأمر الذي أدى إلى زيادة غضبهم عليه. وحسب المصدر فإن تركي آل الشيخ رئيس هيئة الترفيه دفع مبلغا ماليا ضخم لعادل الكلباني مقابل خروجه في الفيديو الجديد، مشيرة إلى أن عادل كان بصدد الخروج في فيديو يعتذر فيه للسعوديين عن ظهوره الأول، إلا أن تركي آل الشيخ تمكن من إقناعه بإجراء فيديو ترويجي جديد لموسم الرياض، الأمر الذي زاد من الاحتقان الشعبي من الداعية السعودي. وفي وقت سابق نشر رئيس هيئة الترفيه في السعودية تركي آل الشيخ إعلانا ترويجيا لموسم الرياض يظهر فيه إمام المسجد الحرام السابق الشيخ عادل الكلباني. وظهر الكلباني في أول مشاهد الإعلان الترويجي الذي نشره آل الشيخ على حسابه في موقع تويتر وهو يرتدي ملابس من العصور الوسطى ويحمل شعلة نارية. وكان الشيخ الكلباني قد ظهر أيضا في نوفمبر الماضي في مقطع فيديو ترويجي في إطار فعاليات موسم الرياض 2021، وكتب إمام الحرم المكي السابق عادل الكلباني تعليقا مرفقا بالمقطع الترويجي يقول فيه مازحا بعد أن ذيله بصورة ضاحكة: ظنك يمضي أروح الهوليود. يشار إلى أن مقطع الفيديو يروج لفعالية كومبات فيلد، إحدى الفعاليات التي يقدمها موسم الرياض. وتعرض عادل الكلباني لانتقادات حادة بعد ظهوره في هذا العمل، حيث يظهر بالمقطع الترويجي فتيات بملابس جريئة وشعور مكشوفة. ورأى العديد من النشطاء أن مشاركة الكلباني في عمل كهذا لا يليق بداعية على الإطلاق. وغرد الكاتب السعودي تركي شلهوب منتقدا عادل الكلباني من إمامة المسلمين في الحرم إلى كومبارس عند الفاسد المفسد تركي آل الشيخ، انتكاسة نعوذ بالله منها، بينما كتب ناشط باسم يوسف: نسأل الله السلامة وحسن الخاتمة ونعوذ بالله من سوء المنقلب، فيما هاجمته ريم العتيبي ولفتت إلى تجاهله من قبل تركي آل الشيخ حتى ما شكرك، وجه الخطاب للبنات والشباب ولولي العهد. يشار إلى أن هذه ليست المرة الأولى التي يؤدي فيها عادل الكلباني مثل هذه الأعمال، حيث سبق أن تعرض الداعية السعودي لانتقادات حادة عبر مواقع التواصل الاجتماعي في نوفمبر الماضي بعد ظهوره في إعلان للعبة كومبات فيلد التي تنظمها هيئة ترفيه السعودية برئاسة تركي آل الشيخ. واعتبر المغردون وقتها انتقال عادل الكلباني من محراب الحرم المكي إلى ممثل إعلانات عند تركي آل الشيخ سقوطا مدويا غير مسبوق حسب رأيهم. جاء ذلك بعدما نشر تركي آل الشيخ رئيس هيئة الترفيه في المملكة فيديو عبر تويتر يروج لفعالية كومبات فيلد، إحدى الفعاليات التي يقدمها موسم الرياض ويظهر فيه الكلباني،
كما علق عادل الكلباني على الفيديو بسؤال وجهه إلى تركي آل الشيخ: ظنك يمدي أروح الهوليود؟ ليرد آل الشيخ عليه بتغريدة قال فيها: صراحة أنا عن نفسي بحسب حسابك يا غالي في أي شيء. ووقتها تصدر اسم عادل الكلباني قائمة ترند في موقع تويتر بالسعودية بعد نشر الإعلان الذي ظهر فيه، فيما هاجمه المغردون واعتبروا أنه أصبح رهينة في يد تركي آل الشيخ واستخدامه له في التمثيل والترويج لموسم الرياض، وهو الذي كان في يوم من الأيام إماما للحرم. هذا وأثار إمام الحرم المكي السابق عادل الكلباني جدلا مع مغردين علقوا على تغريدة له تناول فيها موضوع الزهد وتقبل النصيحة من ساكن القصر. وقال الكلباني في التغريدة المنشورة على حسابه المعرف: لا يمكن لساكن القصر الفخم أن يقنعك كي تكون من الزاهدين. ليرد عليه حساب يحمل اسم الشيعة خير البرية بتعليق: ولهذا لا أقتنع أنك مسلم ورجل دين، لأنك تلعب بالورق وهو محرم. ورد الكلباني على التغريدة السابقة ساخرا: شوف مين عم يحكي. وعلى التغريدة ذاتها للكلباني علق صاحب حساب علي محمد الحازمي بالقول: لا يمكن لتجار الدين أن يقنعوك بذات الأمر. ليرد إمام الحرم المكي السابق قائلا: ما دمت كاتبا ودكتورا فلعلك تعرف لنا ما هي التجارة بالدين. هذا وأكد عضو هيئة حقوق الإنسان السعودية الدكتور غفون اليامي أن جريمة التحرش لا تعد حكرا على الرجال، معددا الأسباب التي تستوجب التشهير باسم المتحرش أو المتحرشة. وقال اليامي في مقابلة عبر قناة الإخبارية السعودية الرسمية: إنه وفقا للمادة الأولى في نظام مكافحة جريمة التحرش، فإن أي أفعال أو إشارات أو أقوال ذات مدلول جنسي تصدر من شخص تجاه أي شخص آخر، مؤكدا أن المصطلح هنا عمومي وأنه لم يحدد جنسا دون الآخر سواء كان لمرتكب الجريمة أو الضحية. وأشار إلى أن ما ينطبق على الرجل ينطبق على الأنثى في هذا الحال. ونقلت صحيفة عجل المحلية مقتطفات من المقابلة، حيث قالت إن اليامي أكد أن وسائل التواصل الاجتماعي مشمولة بالأدوات التي يتم من خلالها التحرش، كما أكد أن نصوص العقوبات المفروضة على التحرش من شأنها حماية الأشخاص المعنيين بالحماية على مستوى كيانه المادي الجسدي أو المعنوي. وقبل أيام نشرت صحيفة سبق السعودية تحت عنوان تشهير حكما قضائيا بإدانة مواطن ذكرت اسمه بالكامل بجريمة التحرش الجنسي، وذلك إعمالا بالتعديل القانوني الأخير الذي أقره مجلس الوزراء في هذا الخصوص. ويعد حكم التشهير هذا هو الأول من نوعه عقب عام من إقرار المملكة تعديلا جديدا على نظام مكافحة التحرش سمحت بموجبه للقضاة بالتشهير بما يدانون بجرائم التحرش. وفي يناير 2021 أضاف مجلس الوزراء السعودي فقرة جديدة إلى المادة السادسة من نظام مكافحة جريمة التحرش تفيد بجواز نشر ملخص الحكم في الصحف المحلية على نفقة المحكوم عليه. ووفقا للصحيفة فقد حكمت المحكمة الجزائية في المدينة المنورة بالسجن مدة 8 أشهر وغرامة 5000 ريال، ونشر العقوبة الصادرة بحق الجاني بسبب قيامه بالتحرش بامرأة والتلفظ عليها ومضايقتها. ونص الحكم على إدانته بما نسب إليه من التحرش بامرأة، وذلك بلمسها من الخلف والتلفظ عليها ومضايقتها، ومعاقبته عن ذلك بسجن 8 أشهر وتغريمه مبلغ 5000 ريال، ونشر العقوبة بصحيفة سبق الإلكترونية. وينص قانون التحرش في السعودية إلى أنه يعاقب بالسجن مدة لا تزيد على 2 وبغرامة مالية لا تزيد على 100,000 ريال أو بإحدى هاتين العقوبتين كل من ارتكب جريمة تحرش. وأعلنت السعودية عن نظام مكافحة جريمة التحرش في مايو 2018 بمرسوم ملكي صادر عن العاهل السعودي سلمان بن عبد العزيز بهدف مكافحة جريمة التحرش والحيلولة دون وقوعها وتطبيق العقوبة على مرتكبيها وحماية المجني عليه. هذا وحظيت هيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر بمكانة هامة في الشارع السعودي على مدى سنوات طويلة، وتشهد اليوم تراجعا في تواجدها بالشارع ذاته. وترافق هذا الخفوت مع انفتاح ملحوظ في معظم المجالات الحياتية في السعودية. ووصف أفراد لطالما عملوا في هذه الهيئة سابقا أن ما يحدث في السعودية هو تهميش واضح لها، حيث بات وجودها شكليا فقط حسب تعبيرهم. تحدث مدرس سعودي عمل سابقا في الهيئة السعودية عن أسباب دفعته إلى ترك هذا الالتزام، قائلا أن الهيئة أصبحت مهمشة للغاية خلال السنوات الأخيرة،
وقال فيصل وهو اسم مستعار لشاب يبلغ 37 عاما الذي استقال قبل أشهر من الهيئة لوكالة فرانس بريس: تم انتزاع كافة صلاحياتنا ولم يعد لنا دور واضح على الإطلاق، مضيفا أن كل الممنوعات والمحظورات التي لطالما عمل على تطبيقها خلال مسيرته في الهيئة أصبحت مباحة، لذا وجد أنه من الأفضل اليوم تقديم الاستقالة.